جماعة نبدو. على بالكم انا في les spectacles تاوعي كاع ما نبغيش la comparaison، c'est-à-dire entre la femme algérienne et la femme européenne bien sûr ولا française ولا، mais قلت لكم على بالكم des fois تتحتم عليك باش ت comparer. انا ما نبغيش، بصح انا وين وليت ن comparer من تولي المراة هادو على بالك يتفرجوا في الدار هكا، يكونوا يتفرجوا تيشوفوا زعما هكا كاميرا بالكرش، بدل طفي اقلع انتو الخير. وهما اش يديروا في ال privé هادو؟ مرا بالكرش. عباك بكري ترفد ولدك قدام بوك عيب، كنا رفد بوه يشوف ولدك هدي بدا شابوه طبق عليه. هي عندنا problème، بعد نقول لكم شنو هذا ال problème. Alors قلت لكم بغيت ن comparer مين تولي المراة بالكرش. عبالكم هما المراة مين تولي بالكرش عندهم حاجة normale. المراة بالكرش غادي راهي جسم غادي يزيده بنادم واحد اخر في كرشها 9 mois تبدا تطلع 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 بعد تولد. Par exemple تشوفها من تبدا من تعرف روحها بلي راهي enceinte وكاع déjà تبدا في ال sport. من تبدا في ال sport normal تشوفها الصباح par exemple les haltères منا خطا شورت منا شورت ثاني هنا شورت، ماناش عارف كي يقولها mais short دير كي ال short، short هنا هو هنا ماشي طويل، هنا تريكو هنا شورت خطا شورت وتبدا 1 2 3 et 4 5 1 2 3 4 5 très bien tout va bien. وراجلها تاني راجلها bien يخرج في كرطابه مشى حدد ستيكي لحية. Les Français مساكين وحدهم يرشوا شته bonjour chérie مايلين وحدهم، تحسه باللي مسكين مدلول. Les Algériens شيبغوا يعايروا الناس دخل عليه في الثورة وكاع. يعطيك الصحة صاحبي. Alors يخرج هيا هي راهي كمله 1 2 mon bébé ton petit déjeuner sur la table allez vas-y و merci bébé شربه ويروح. حنا مازال حنا غير شكت داخت ركبت سيكونتيه داخت سيكونتيه غير دوخك شتاه عندك عريس وداري شكون بيطه عباس لا مازال دوب ليه روح ملهيه تهود لك la diarrhée توصل خاري دير عاري راني خاري. السلام عليكم. ركبت سيكونتيه داخت سيكونتيه غير دوخك شتاه عندك عريس وداري شكون بيطه عباس لا مازال دوب ليه روح ملهيه تهود لك la diarrhée توصل خاري دير عاري راني خاري. السلام عليكم. واحد راه يتفوقوا لي جماعة اللي يضرب لي الشعب الفوق يحبس. قلت لك داخت شكت تبدا في الليل راقد تسمع الريح. انا كنت عندنا حيط يدخل حفره والزجاجه هذه اللي غتوجه الماستي شو كاين؟ راقد تسمع برساس غادي يخبوا البودرون. الحمد لله درت لقيتها مش مخدة قسمتها دايرتها هنا كالية مع الحيط. ماتوا. ها ما تعرفها لا بيت قيا لا بيت تروح تواليت. قلت صح ارقدي ارقدي استغفري ارقدي ارقدي. ترقد 2:45 4 تعاود تسمع ريح تعري واحد اخر تاع الشم تولي تشم. تبدا تطلع ناموسياش وكربت في التبن. فاتحة عطيني حليب خليني نخرج لي قهوة بالحليب. وهذا خصه لبنانية تخباش عبد الخباش راه داير تما اللي قال لا كنت خباش غير سرها وحمل. الو انايا 9 mois 9 mois تعاني سي عباس مرقع عندك 9 mois كنت تقول لها par exemple بصح مشكل هاي كرشه عبد القادر مريضه عبد القادر مريضه عبد القادر قهوة فيها التلوه تلوه عبد القادر مريضه عبد القادر. قاشي عبد القادر قاشي عبد القادر مريضه قاشي عبد القادر ها OK عبد القادر مريضه. انا شنقول اللبان وغريان ومنا والوحم خليها نصبر. بصح واحد الخضراء تقول ما تقدرش راهي مريضه. واحد الخضراء كمال ماشي كمال يجيو يهضروا على اختها جاو يهضروا زعما باين تشوفوا تشوفوا لا صافي normal مازال قابلين ماشي قابلين. عادك يبدو الخطبة يبدو ما داروا والو وهذا فاقوا لهم تلاقاو قلت لك واش يحب الخف. كاع النساء قاعدين دخلت وحدها في la piste وحدها. يا صديقي كذبتها في لاكرون قهوة كحلة كذبتها في لاكرون. مش فيها شافت فيها شفت فيها عبقاني مغمومة ما عندك ما تهضر عبقاني. وهما غيرهم الولادة خطرة شفتها أنايا شفتها وتحوسوا عليها فمها. ديروا مرت سيرجيو راموس من ولدت ديروا هكا مرت سيرجيو راموس من ولدت في اليوتيوب. دخلت فيسة تاع كوير كحلة بيجاما عيطت لها في التليفون. heureusement ما فهمت اسبانيولية. اهلا vieja Ramos del español tortilla كرماتوتي لابيسي اويك زويفت. قلت لها غادي نولد اليوم زعما دير دير بزيمه. قلت لها مرتي ما تجيش توصلني. راحت ولدت جماعة مرتي سيرجيو راموس دخلت كانت هكا شعرها منادي شعرها هكا ما دايرة حنة شي يديروا صوالح يبغوا يولدوا ديري لها الحنة ديري لها الحنة. دخلت خرجت رفدتها تضحك ولو هكا les paparazzi مرت راموس. السلام عليكم خرجت انا سبيتيتا راموس دا ساي عندك وحده في وحده اخرى قالت هذا بالعربية هذيك بالفوق. حنا 2 mois راهي عندك في السابع la famille تاعها يجو تحسب رحتهم في الضاوي قسما بالله هذه couverture تحتها جاي في شانه قرعه غاز ريشو. امها وفيرتا خالتها قرعه تاع غاز قص رفد هذاك كيعيطوا له البريق ولا الفريق ولا تاع الحمام وبدا يبدو صغاري مازال والو، هي راه عندك داخل وراه مرا داخل déjà غادي يسير l'Algérie وتزيد يقابلوا واحد كيما غير داروها خرجوا شوية داروا لي طاحوا عليكم كي كنتو عندك امها رايحة في ال couloir خارجه واحد النهار كي رمضان قالوا تنسى بلي راك صايم، نسيت بلي ما رايحنا خرجت خاشيه خارج معليش راكي ولدي هذا الطبيعي اللي ولدك. نهار الولادة قلت لكم الغرب فهمت انايا علاش غير ما راكوش معاها روحوا داركم بعد سفيان انت كاع روحوا vérifier livret famille كاع زايدين 4 قل زاد 4:05 تاع الصباح 7:30 صباحا 2:45 يبغوا يجرجروا الراجل في الليل ينوضوه مانيش عارف كاع انا زيد 7:15 لم يا على الموت بكري هذاك انا ما زلت نحكي فكروني بعد كي زدت تعرفوني بلي عزيز ايا تبدا نهار الليل نوضني جاي نايم خالتها هي كرشها خالتها بلا كرش كرشها بالتالي ما تفشتش والله ما سيد راسي بالتالي ما هودتش خالتها. شافتني في الكورونا قلت تماك على بالك حسيت بواحد شوف لا حيت شي واد غادي ولا عندي ولد قلت لها استغفر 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 قالت لي انا ما تسبابي انا سبابك خطفتك قلت واش دير؟ ايا قلت واحد النهار ضربني واحد قال لي صاحبي ركزت عليها شوية قال لي هذه مرتك قال لي تكون انت لازم القيامة كونك élégant كيما لازم القيامة قلت له oui tu as raison. انا وقتاش ندير؟ قال لي دير ورد ديرها ويجي خارجه نقول لها voilà مرتي عندنا ولد بالبركة علينا سلم عليها في جبتها هاي قلت والله غنديرها تحيا l'amour جماعة كاش كيما l'amour ها j'adore l'amour. انا اديت الورد ورحت بغيت نشوف ديك l'image تاع مرت سيرجيو راموس على مرت سيرجيو راموس خير مرتي بريد اديت الورد واش رايح malheureusement pour moi مين وصلت retard كانوا يخرجوا فيها شوف جماعة المنظر شوف ما عرفت لا مرتي زيدت ولا شي survêt les bas شعر جاب كبير les mèches تقول غير والو الخرجه انا شكيت بغيت نشكي في السبيطار انا قلت لهم c'est pas normal مرتي ما ولدوهاش normal مرتي ضربتوها بالا خرجت الغريه مرتي ضربتوها بالا جماعة je regrette infiniment مرتي راهي مضروبة بالا خرجت خارجه هاك تسمعوني عين عمره عباك انا دايم الورد قاعد يرد فيا ماشي هي هرب هذوك الدولة يرد فيا دبر كاش واحد عطيها في شهر ولا قاعد نبكي ما قادين جماعة je suis sensible قاعد نبكي قاعد نبكي هي قالت لامها فرحان يا عبد الله تبكي قلت لي تبكي شوف بالك عبد الله. لا لا مانيش نبكي عليك، انا نبكي parce que انت تاني كي تجيبي عند بابا ذاك النهار انا عايش مع بابا معاهم. لا والله لا نبكي على la femme algérienne.